السلام عليكم شباب وحياكم الله. وذن الفرخات شدت وقامت تدنا شوية شوية. صلى الله على محمد وآل محمد. وبعد اخواتنا الصغار جوا، لأن هسه تقريبا 30. هاي صلى الله على محمد، لازم اروح. عم فن وذوق واخلاق. الله اكبر. شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على مود يوصلكم اول باول. الله شاهد انا ما له خلق هذا منشر. وذن خواتنا البقية هم بيها تقريبا 30، والجو بعدنا ما عازلهن، وان شاء الله راح تجيني وجبة بيها بال40 هم بعد هذي جو امهاتها بعد. يعني ما ادري لو اجيبها لو ما اجيبها. طالعات وظل لا حطيتها، بس هاي الطيرة طارت. نبيهن ما يقدرن كم ماهل. يلا شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك في القناة تفعيل الجرس. الدور نبدأ بالهزيمات ان شاء الله بالحلقات القادمة. في امان الله شباب.